إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعيم خالدين فيها وعد الله حقا والعزيز الحكيم. الله أكبر. الله الله. نعرة تكبير، نعرة تكبير. شيخ هيدي شعبان. أحسنت يا شيخ. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تلك آيات الكتاب الحكيم. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة
أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله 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 أكبر، ما شاء الله، أحسنت يا شيخ، الله أكبر، اللهم زد فضل. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا
فبشره بعذاب أليم فبشره بعذاب أليم الله أكبر. الله الله. نعرة تكبير. نعرة تكبير. شيخ هيدي شعبان. أحسنت يا شيخ. خالدين فيها وعد الله حقا وهو العزيز الحكيم خلق السماوات بغير عمد خلق السماوات بغير عمد وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة هذا خلق الله وأنزلنا من السماء ماء
هذا خلق الله هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما لا إله إلا الله لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد لا إله إلا الله أكبر ما شاء الله. أحسنت يا شيخ. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى
وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث الله ما شاء الله. نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر. شیخ حیدی شعبان، شیخ حیدی شعبان. ما شاء الله. صدق الله العظيم.